لا سجاد، عدنا من الشقة والقرآن عوف الشقة. يعني شلون رهمتها بقميص برتقالي وابو الحزام وبرمودة بيضة ومشققة من الاطراف وحذاء بيضة وقياطينها برتقالي. ايش بيك سجاد؟ لك تنشر علي، دي شوف البنطلون، عندك ذيب بالكنتور؟ بس اريد افتهم، مربي لك اسد بالكنتور؟ شنو هاي؟ ليش هيك غاسله بالرصيف؟ تسريحتك بمن مسويها؟ فنك بمن مسوي تسريحتك؟ مسوي هاي مال كليتشي. لك شلون تنشر علي؟ تعال بس تعال، لو لابس رصاصة وهذا رصاصة على الرصيف مو حلو. يا تعال بس تعال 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 بس ادخل جوا، تعال، لابس رصاصة والرصاصه على الرصيف مو حلو. نوب البنطلون مالته مشقق، قلت له مربي لك ذيب؟ مو حلو مو حلو، غاسله بالرصيف. تعال بس ادخل، تعال.